السلام عليكم. كما كتشوفوا هنا يلاه كملت ال footing، هنا يلاه كملت ال footing مع الصباح. غادي نحاول ندير واحد شوية ديال les étirements، نطلق رجليا، غنقيس شوية ال cheville عاد شوية، وديما م concentré بشوية عليا. ما نحاولش نورك على رجليا بزاف، ولا طبعا هنا كنطلق رجليا شوية بشوية صافي و concentré صافي، بحال ما تنترينيش، بحال لا تنتسركل. هنا كنجبد بشوية، 4 5 6 7 8 9 10 top. عاوتاني الرجل الأخرى، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 top. تنطلق صافي، نحسب 10 وتنطلق، متنجبدش بزاف ورا ال footing، ما كنجبدوش بزاف. نمشيو لل mouvement الاخرى، طق وتنطلق، طق وتنطلق، توازن، طق وتنطلق، تنشوف القدام ليه، concentré. عندي نجبد عندي فوق بشوية، نحاول على رجليا، كنجر وكنقيس صافي. هنا تنراقب رجليا تنطلقهم، هنا كنجبد عاوتاني غير بشوية top، concentré، تنحس برجليا normal مزيان. ديما تنتجبد وتنراقب، تنقول تنشوف رجليا واش هما هادوك ولا. هنا غادي نطلق غير واحد شوي hop، هنا تاني شوي hop، بركة صافي. دابا غادي نعاود نجمع كلشي دابا صافي، نفيني دابا صافي. هادي الحركة الاخرى صافي نديرو هادي، الله يجعل البركة. كاينين اخرين فاش نجلس في الارض كنعاود نتجبد، ولكن هاديك حتى الفيديو يجي ونوريكم صافي. هادشي اللي عطا الله. ابخي راه غادي نديرو سميتو، غادي نحاولو نديرو شوية ديال gainage.